سلام. اليوم نخدم معكم des cuisses farcies اللي هي بالعربية افخاذ الدجاج محشيه، ونوري لكم d'ailleurs كامل الطبق هاد الخضر اللي رافقتها معاهم واللي انا نخدمها souvent، تجي بنينه بزاف بزاف وساهله في la préparation وطايبه في ال four، ça veut dire صحيه. شوفوا من الداخل كيفاش تجيني هذيك la cuisse، عمرتها بالروز ونوري لكم كامل التتبيله اللي خدمتها بها. نبديو بعدا ب la recette تاع الخضر اللي فيها البطاطا حلوة، نوريكم استعمال من الاستعمالات المختلفة تاع البطاطا حلوة. وهاد la recette vraiment بنينه بزاف بزاف، ماذا بيا كامل تسيوها، surtout que رانا في la saison تاعها واللي فيها المنافع بزاف. انا شفت شحال من مختص في التغذية ينصحوا بها في هاد la saison تاع الخريف باش ناكلوها هي plutôt que البطاطا الاخرى. نحتاج معها حبه تاع البصل حتى هي نقطعها الى قطع متوسطه بهذا الشكل اللي راه يبان لكم، نزيدوها معها في ال moule à gratin. ونجيب ثلاثة حبات تاع الفلفل، انا استعملت الوان وإلا ما كانش عندكم تستعملوا غير الاخضر ما فيها باس. l'essentiel كامل هاد الخضار تغسلوهم غاية الغاية وتنحيو par exemple الفلفل نحي الراس والزريعه، وحتى هو تقصوه الى قطع متوسطه باش يجيونا كامل ب la même taille. واللي سهل في هذا الطبق هو انه ما نوسخش بزاف المواعن، كل شيء نخلطوه directement في ال moule اللي رحنا ماشيين نطيبوهم فيه. وانا زدت معاهم même زوج سنينات تاع الثوم مقطعين طوليا، التوابل ملح وفلفل كحل و les herbes de Provence، ولا تعوضوهم بالزعتره، هذا ما كان شوية تاع زيت زيتون. نغطيوهم وندخلوهم يطيبوا في ال four 40 دقيقة على 180 درجه. بالنسبة للتتبيله تاع الدجاج نحتاج ال fromage blanc، fromage de régime، الجبن الابيض، ترفدوا ملعقة كبيرة وشوية تاع ال coulis de tomate ولا ال concentré، ملح، فلفل كحل، توابل الكوري يتولمونا غاية مع الدجاج، وهذا توم en poudre، شوية تاع زيت زيتون، ونخلطو كامل هاد المقادير. نجيب les cuisses تاوعي نحتاجهم entières ونخلي لهم الجلدة هي اللي راها ماشية تحملنا المكونات اللي ندخلوهم لداخل، ومن بعد اللي ياكلها صحة، اللي ما ياكلهاش ينحيها. l'essentiel لازم هاد la recette طيب في الجلدة تاعها. alors نديزوسيها غير بشوية، نسعفها بالخدمي، لازم تكون ماضيه، ونتبع كامل على حساب العظم باش نحيه. انا هنا سرعت لكم الفيديو mais انا خدمتها في خاطري très facilement، غير تبعوا العظم ويتنحى لكم بهذا الشكل. تقدروا تيفيتيو هاد المرحلة، تطلبوها من ال boucher تاعكم، et sinon ينباعوا les cuisses désossées واجدين حاطينهم في la vitrine، انا كنت نشريهم. وهادو ثلاثة اللي تحصلت عليهم نحطها في الاول في la planche ونغطيها بال film alimentaire ونضربها بال rouleau باش نسرحها شوية ونكبرها. ندهنها بكمية معتبره تاع التشرميله اللي كنت وجدتها، ندهنها على كامل la surface باش كامل اللحم يتبل لغاية. وهنا كنت طيبت شوية تاع الروز الابيض غير بالملح، نحطو شوية في الوسط ونزيدو معها ورقة تاع الرند ونغبطيو كامل les bords. وإلا عندكم الخيط تخيطوهم هنا بالبرا، sinon تستعملوا هذه الطريقة تاع ال papier cuisson ومن بعد تعاودوا تغلفوهم في ال papier aluminium. دوك نوريكم الطريقة الا ما فهمتوش، sinon من الاول تحطوها على ال papier cuisson وتبلوها وتعمروها بالروز والرند وتبلعوها directement. بهذه الطريقة تجيكم سهلة، وكي راها ماشية طيب ما تنحل ما والو. bien sûr هذاك اللحم كي يزير مع الطياب يقعد بهذيك la forme. ونفس la méthode مع كامل الكمية اللي عندي انا، خدمت ثلاثة كامل نغلفوهم بال papier aluminium ونحطوهم في ال four يطيبوا، ما نزيدو لا ما لا والو في ال fond. انا خليتهم مده ساعة ونصف على 180 درجه. من بعد ونزيد شوية تاع زيت زيتون على الشرموله اللي بقات لي باش ندهن الوجه تاعهم وتعطيني هذيك la couleur bien dorée والقرمشه. زدت عليهم شوية تاع les herbes de Provence وعاود رديتهم غير يحمروا في ال four، ونحطوهم مع هذيك البطاطا اللي ماذا بيا تسيوها parce que نعاود ناكد لكم باللي بنينه بزاف ودوك تعجبكم، ومازال دوك نزيد لكم les recettes بها في هاد الايام ان شاء الله.